سلام البنات، مرحبا بكم في قناتي نهى فودز. كنتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة. اليوم غادي نصاوبوا الحلوى ديال العيد اللي ما غاديش تاخد لينا بزاف ديال الوقت وما فيهاش مكونات لي كتار وبطبيعة الحال بلا فران. وقبل ما نبداو، الا كنتو جداد في القناة مرحبا بكم، وما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وما نطولش عليكم ونمشيو نشوفوا المقادير. وبالنسبة للمقادير غادي نحتاجو 600 غرام كاوكاو محمر من قبل في الفران، وكيف كتشوفوا حيدت له القشرة. عندنا شوكولات كحل، شوكولات بيض، والحليب المحلى. خديت هذا ديال الكراميل اللي كيكون ديجا طايب، ما نحتاجوش نطيبوه، اولا تقدروا تعوضوه بالعسل اي نوع بغيتو. ونمشيو نحضروا الحلوى ديالنا. نبداو بكاوكاو، غادي ندير غير نصف الكميه في البلاستيك الغذائي. هنا غادي نبدا بتحضير الخامه هي الاولى، عاد ندير الشكل الثاني كيف ما كنا درنا مع الحلوى ديال العيد الصغير. عجينه وحده خرجنا منها بزاف ديال الاشكال، حتى هنا نفس المكونات غنخرجوا منهم 3 اشكال. وبالنسبه للكاوكاو كيف كتشوفوا كنبقى نصوبو غير هكا بالمدلك باش يتفرست لينا غير شويه، يبقى طريفات مي طريفات شويه صغار. وكاوكاو حمرته في الفران، ما تجهدوش ليها البنات بزاف، خليوه يتحمر على خاطره، ومره مره نحركوا الكاوكاو بين ما تحمر ونخرجوه من الفران ونخليوه يبرد على جنب. ومن بعد نحيدوا له القشور ديالو ونصوبوه كيف ما كتشوفوا هنا. كنستمروا بنفس الطريقه حتى كنحصلوا على النتيجه اللي حنا باغيين، سواء تصيبوه هكا بالمدلك اولا غير بكاس ديال العنبه. نبقاو نضغطوا على كاوكاو حتى يصبح لينا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. ومن بعد غادي نوضعوه في اناء. هنا البنات غادي يبان لكم مزيان كيف خليته، وغادي نضيف عليه 2 معالق كبار من الحليب المحلى. ومن بعد نخلطوا المكونين بجوج مزيان حتى يتجانسوا لينا. وكيف قلت لكم، في بلاصه الحليب المحلى تقدروا تستعملوا العسل الطبيعي اولا اي نوع بغيتو، اولا تمزجوا بيناتهم بجوج، الحليب المحلى والعسل، مهم كيبقى على حسب الذوق. وحتى الكاوكاو تقدروا تعوضوه باللوز اولا تخلطوا بيناتهم بجوج، لوز وكاوكاو. مهم كنحاولوا نجمعوا الخليط مزيان، ولا بان لينا باقي ناقص ما كيتجمعش لينا، نزيدوا من الحليب المحلى. انا زدت هنا نص معلقه كبيره. صافي مني كيبان لي يتجمع مزيان كيف كتشوفوا كنحاول نجمع هكا بسباتو. مني كنشوف كاوكاو والحليب المحلى كيتجمع مزيان، هنا كنعرف راه صافي يعني نقدروا نصاوبوا الحلوى ديالنا بلا ما يتحل لينا كاوكاو. ومن بعد كنمشيو كنديروه فوق من بابي كويسون، وكنحاولوا نسرحوا هذا الخليط، كنسرحوه مزيان ونوضعوا الخليط ونبداو نقادو بسباتو اولا بمعلقه. ومن بعد نقادو جناب ونسرحو بالمدلك اولا غير بيدينا. المهم خاصنا نحاولوا نضغطو شويه مزيان باش كيبقى الخليط مجموع. وما نساوش الجناب حتى هما مره مره نبقاو نقادوهم بيدينا، وحنا كنضغطوا عليها نحاولوا ما نرقوهاش بزاف وما نخليوهاش غليظه باش كتجي زوينه في الديكور وحتى في الشكل ديالها كتبقى زوينه. ومن بعد ما سرحتها على سطح العمل وقاديت الجناب ديالها خليتها فيها السمك، ودابا ما بقى ليا الا نصيب شوكولا اللي غادي ندهنو عليها. هنا من بعد ما ذوبت الشوكولا في بان ماري اولا حمام مريم كنجيو كندهن به الحلوى ديالنا، كنسرحوا الشوكولا عليها كلها، كنقادو جناب حتى هما ما نساوهمش، وكنخليوها هكا حتى ينشف لينا شوكولا ونقلبوها. اولا نقدروا ندخلوها الا شفنا صراحه الحال شويه سخون وما بغاش الشوكولا يجمد لينا، نقدروا ندخلوها شويه للثلاجه غير بما كيشد هذاك الشوكولات في راسو، وكنقدروا زعما نقلبوها بلا ما كيتخسر لينا. صافي نجبدوها ونقلبوها باش نصيبوا عاوتاني الوجه ديالها. وبين ما نشفات نمشيو ونحضروا نوع تاني ديال الحلوى بنفس المكونات. غادي ناخدو داك النص اللي خلينا ديال الكاوكاو، وغادي نطحنوه بها الطحانه ديال العطريه كيف كتشوفوا. حيت انا بغيتو هنا مطحون مزيان يكون على شكل بودغ، يكون مدقوق مزيان. ونوضعوا الكاوكاو ديالنا في الطحانه ومن بعد نطحنو كيف ما كتشوفوا. هاد الطحانه ديال العطريه دغيا كطحنو مزيان، يعني كتردو بودغ مدقوق بزاف. هادشي علاش في الرخامه
استعملت غير المدلك. حاولت ندق هذاك الكاوكاو غير بالمدلك، اولا تقدروا تستعملوا كاس ولا شي حاجه اللي قاصحه اللي تخليكم تقدروا تهرسوا هذاك الكاوكاو شويه، اللي تخليوه شويه طريفات كبار. وهذا الشيء اللي طحنا درته في اناء باش حتى هو غادي نخلطو بالحليب المحلى. في الصراحه راه نفس الطريقه ونفس المكونات، حتى شي حاجه ما مبدله. الحاجه الوحيده اللي مبدله هي كاوكاو، هنا خليته طريفات وفي هذه دقيته مزيان، وحاجه اخرى في الشكل صافي. هذا الشيء اللي مبدل كيف ما كتشوفوا. هذا هو كاوكاو اللي دقيت هنايا اللي طحنا، سمحوا لي. هذا هو كاوكاو اللي طحنا. صافي دابا مبقى ليا الا غادي نزيد عليه 2 معالق كبار من الحليب المحلى، وحتى هو غادي نخلطو مزيان هادوك المكونات ديالنا. وإلا شلنا باقي ما تجمعش لينا غادي نزيدو. هنايا خاصو يكون مجموع مزيان، يولي لينا فحال العجينه، يكون متماسك مزيان. كيف كتشوفوا هنا زدت معلقه اخرى ديال الحليب المحلى، ما كاملاش، غير باش يتجمع ليا الكاوكاو مزيان. وبنفس الطريقه غادي نشدو هاد العجينه نقولوا ديال الكاوكاو ونحطوها حتى هي في بابي كويسون، وبنفس الطريقه غادي نسرحوه بالمدلك مزيان، ولكن خاصنا نخليوه هنا هذا الطبقه ديالو تكون شويه غليظه باش ما تجيناش رقيقه ما فيها لا مذاق لا والو، خاصها تبقى شويه غليظه باش تجي حتى في الديكور ديالها زوينه. وغادي نطبعها بالطابع كيف ما كتشوفوا هنا نستعمل 2 طوابع ديال النجمه وهذا ديال القلب. الا عقلتوا راه كنت ديجا خدمت بهم في الحلوه ديال العيد صغير. الا بغيتوا تشوفوا الفيديو غادي نخلي لكم في صندوق الوصف، اولا غادي يطلع لكم هنايا. مهم كنت درت عجينه وحده خرجنا بها بزاف ديال الاشكال، الا كنتو باغيين تنوعوا وديروا اشكال اخرين ديال الحلوه. وكيف كتشوفوا كنبقى نطبعهم هكا. غادي ندير النص على شكل نجمه والنص الاخر على شكل قلب. المهم كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل العجين كامل. وهذا الشيء اللي بقى لينا غادي نعاودو نجمعوه وبنفس الطريقه غادي نسرحوه بالمدلك ونعاودو نطبعو حتى لا ما بقى لكمش الوقت تبقاو ديروا هاد العمليه بزاف ودرتو كميه اللي كبيره. تقدروا من بعد ديروهم غير كويرات بيديكم كيف ما غادي نوريكم من بعد. هاد الطريقه حتى هي كتبقى زوينه وحتى في المنظر ديالهم كيجيو زوينين. هنا غادي نحاول نقرب لكم باش تشوفوا مزيان كيفاش كيجيو. المهم هذا هو الشكل ديال القلب كيجي على هذا الشكل، وبالنسبه للنجمه حتى هي كتجينا على هذا الشكل. وكيف ما قلت لكم الا بغيتوا تصوبوهم كويرات كيجيو هكا، ومن بعد حتى هما ديروهم في الشوكولا، تخليوهم يا اما ديروهم في شوكولات بيض او كحل كيف ما بغيتوا، ومن بعد تذوقوهم بكاوكاو الا خليتوا شويه كاوكاو مفرتس، اولا ديروا خطوطه من شوكولات بيض او كحل. المهم كتبقى الزواق وداكشي على حساب نتوما وشنو كتبغيو تشوفوا وشنو كتبغيو تصيبوا. ودابا نمشيو ونديروهم في الشوكولات باش نزوقوهم. المهم انا هنا غادي نبدا بالنجيمات. كيف كتشوفوا غادي نختاري نجيمات نديرهم في الشوكولاته ابيض. غادي نحاولوا نبقاو نديروهم بحال هكا في الشوكولات، ندخلهم في الشوكولات مزيان، المهم حتى كيعمروا مزيان الشوكولات، ومن بعد كنهزهم ونحطهم فوق من بابي كويسون او بلاستيك غذائي. سواء نقدروا نخليوهم بحال هكايا غير بالشوكولات، اولا تقدروا ديروا شي اضافات اخرين من الفوق ماشي مشكل. وبالنسبه للقلب غادي نديرو في الشوكولات الكحل. مهم كنستمر بنفس الطريقه حتى كنكمل هاد النجيمات كاملين. ودابا غادي نمشيو ونصايبوا الحلوه ديال القلب حتى هي كيف ما قلت لكم غادي نديرها في الشوكولات الكحل. غادي نغطسوها مزيان فيه حتى هي يتعمر لينا بالشوكولات ونحطوها على جنب. ومن بعد غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل كل شيء، وغادي نخليهم ينشفوا اولا داك الشوكولاته يشد في راسو، ونمشيو نكملوا الزليجه اولا الرخامه ديالنا اللي صوبنا. ودابا غادي نقلبوا الحلوه باش غادي نزوقوا الوجه ديالها. كيف ما كتشوفوا هذا كيولي هو الظهر ديالها.
المهم الوجه غادي ندهنوه حتى هو بشوكولات الكحل. الا كان الا كنتو كتفضلوا الابيض تقدروا ديروا الابيض. المهم انا فضلت صراحه الكحل، ومن بعد غادي نزوقها بالشوكولات الابيض. كيف ما كتشوفوا غادي نحاول نسرح الشوكولات مزيان على الوجه ديالها، الجناب حتى هما من طبيعه الحال. وهنا خديت البلاستيك الغذائي ودرت فيه الشوكولات البيض اللي ذوبت، وغادي نزوقو هكا خطوطه الوجه ديالها كيف ما المعتاد وصافي. المهم كل ما درنا هذوك الخطوطه مقاربين بزاف كيكون احسن. غادي نحاول نخلي غير سنتيمتر بيناتهم، غير سنتيم واحد بين كل خط وخط، هكا كيبقى داك الشكل ديالهم زوين. حيت غادي نحاول نقطعها طريفات صغار كل ما كانت، المهم ماشي صغار بزاف ولكن كل ما كانت صغيره كيكون بصراحه الشكل ديالها احسن. وكنستمروا بنفس الطريقه حتى كنكملوا هاد الخطوطه كاملين. كيف ما كتشوفوا راهم كاع مقادين، يعني ماشي ضروري نديروهم مقادين اولا بنفس الطريقه، حيت راه من بعد مني غادي نزوقوها بالكوردون اولا بهذا شي حاجه اللي رقيقه، راهما غادي يتقادوا راسهم. يعني ما عندنا علاش نتقلقوا الا ما درناش الخطوطه مقادين. مهم وكنكملوا بنفس الطريقه. ودابا غادي نرجع وغادي نعاود ندير خطوطه كيف ما قلت لكم، غادي نخلي مسافه غير اللي صغيره باش كيجي لنا الشكل ديالهم زوينين. ومن بعد ما درت هاد الخطوطه غادي نجيب كوردون وغادي نبدا نصوب به، سواء كوردون اولا موس، المهم شي حاجه اللي كتكون عندنا رقيقه. وغادي نبداو نديرو هكا خطوطه، واحد طالع واحد نازل، كيجي الشكل ديالها بحال ميلفوي، كيجي زوينه. وتا هما خصنا نديروهم مقاربين ما نبعدوهمش. ومن الاحسن من نجيو نزوقوا ليها الوجه ديالها نكونوا موجدين كل شيء حدانا. هادشي من طبيعه الحال الا كان الحال بارد باش الشوكولات ما كيجمدش لينا دغيا، ومني غادي نجيو نزوقوا بكوردون غادي نلقاو داك الشوكولات كله جمد وما غاديش يتزوق لينا. يعني من الاحسن نكونوا مذوبين شوكولات الكحل، مذوبين شوكولات البيض وموجدينه حتى هو في البلاستيك الغذائي، وحاطين حدانا كوردون باش غير نديرو شوكولات الكحل نتبعو بالزواق بالبيض، ونديرو كوردون حتى هو هذاك الزواق كيف ما كتشوفوا. ومن بعد ما كملت الرخامه بالزواق خليتها على جنب تنشف لينا وشكلاط يشد في راسو. غادي نجي وغادي نزوق هادو الشكيلات اللي صيبت النوع الثاني. المهم غادي نزوقهم انا غير بخطوطه عشوائيين. وانتوما تقدروا ديروا اي حاجه بغيتو، سواء ديروا فوقها كاوكاو اللي مفرتت اولا شوكولا، المهم اللي يعجبكم. كيف ما كتشوفوا هنا في بلاستيك غذائي هادو القلب اللي كنت صيبتهم بشوكولات كحل، غادي ندير نزوقهم بالشوكولات الابيض. غادي نشد بلاستيك غذائي درت فيه الشوكولات الابيض اللي ذوبنا في باماغي، اولا تقدروا تذوبوه غير فوق من البوطه نيشان، غير هو خاصكم تكونوا منقصين ليها بزاف باش ما كيتحرقش وما كيلصقش لينا. المهم صافي كنبقى نصيب هكا خطوطه كيف ما كتشوفوا. وبنفس الطريقه غادي ندير النجيمات حتى هما في بلاستيك غذائي. خديت شوكولا نوار اللي ذوبت ودرتو وغادي نزوقو بشكل عشوائي. وكيف ما كتشوفوا هذه الحلوه اللي صوبنا العيد، كنتمنى تكون عجباتكم. ومن خلال هذا الفيديو غادي نستغل الفرصه وغادي نبارك لكم العواشر، الله يدخلهم عليكم بصحه وسلامه وباش ما تمنيتوا. وكنتمنى تكون عجباتكم. الى عجباتكم كيف ديما ما تنساوش تصيبوها لعائلاتكم، ومن طبيعه الحال تخليو لي لايك كومونتير وتبارطاجيو مع الاصدقاء والاحباب ديالكم. ومن طبيعه الحال الا كنتو جداد ما تنساوش تابوناو وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، على لي كومونتير زوينين وعلى لي جيم ولي لايك اللي كتخليو ليا. كنقول لكم الى فيديو جاي وبسلام عليكم، تهلاو في راسكم. والا بغيتو تعرفوا شنو غادي ندير في الفيديو الجاي، ما عليكم الا تزوروا لاباج ديالي على انستغرام اللي غادي تلقاو الرابط ديالها في الاسفل في صندوق الوصف مع المقادير.